يعني مفوض عبود جاي يترجاك ويريد من عندك تساعده. والله وقت كان يدخل للسجن وبيده الصونده نتراجف منه مثل الجريذيه. لك جاسر، هاي فرصتنا، بس المصيبة نبقى حرامية وعندنا ضمير. اي بوقات مال عيشه مال بطل عرق ودجاجه، ما ادري ايش بينا، نخاف لو نستحي نصير حرامية كبار. جاسر، عوف الشيطان ولا تخليه جواك وتطمع. كل الناس تعرفنا حرامية بس خوش ولد. شوف حتى هذا يوسف المسكين من خطفه اجى سرحان يترجاك يريد من عندنا نساعده. يعني شنو؟ يعني معناته شايفنا بعين الكبيرة. يوسف هذا المسكين مرض قلبه مرض، مستحيل اكو واحد يخطفه. يجوز لو ضاع لو صار عليه حادث. الله يخليك.